تمشي شي بلاصة خاوية، جاتني bizarre حيت خليتها. خرا ديال بوك تفو. صيفطينهم كلهم مشاو بخطره. هذا من يخرج. السوكه ديال الله يلعن شو هاد الكلب هذا حتى اللي عفط لمو على راسو. يلا سير طلع ليا باش يدور. شوف واتقوا الله ولا تخزون. هادي نقص باش خليه يدخل، ما كل ما بغيتش نسامحك ولا ما خليتوش يدخل، ولكن صافي ميك مرة مرة باش تقدر تميك ميك. مازال كتقول لها ما فهمتش انا بنادم واش logique عندهم مخريه، خرجت كيخرجوا كتهز يدها تقول لها مالك.